تحقق الحلم. يلا اتحداش تمشين. والله وتحقق منايا، شوفوا حبيبي. لا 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 توسخ حبيبي. انت تريد توقعني قبل العرس؟ لا بالعكس، والله اتمنى لك كل الخير حبيبتي، الف مبروك، راح تتزوجيني، اتعس ايام حياتك راح تصير. انا حاسه. انت عارفه هذا الشيء مو؟ يلا. بالعكس. اتحملك عادي، احبك انا. ما اعرفك، باقي وياك للموت. بس تدرين انا اللي راح اتحملك. لا، انا اللي راح اتحملك. والله ترى انت اذا ترى ما تنجرعي انت اليوم. والله انت اللي بتنجرع. والله ما تنجرع. هالايام اي، لان انا الضغط كله علي، بس بقية الايام منو؟ بقية الايام؟ إيه. ما اعتقد انا. سايكو. أبد. والله انت صدق اتعس ايام حياتي، شو تقول نبدل؟ لا بس تدرين انا والله كلش احبك واتمنى لك شو كل ما الخير. احس. لا موت عليك والله. والله. الف مبروك عليك. الف مبروك عليك. الف مبروك الك. الف مبروك الك لان اخذت يوسف. شو ما عجبك الحكي حبيبي؟ حياتي انت، كل العالم تدري انه انت حاربت الدنيا كلها على مودي، على مود تاخذني. بس تدرين شيء دائما يعني احس نفسي ان انا مضطهد والله، مع انه انت بس قدام الكاميرا حبابة ويعني تحبين وهذا، ورا الكاميرا حبابة انت. مثل انا اخذتني حياتي. هيك والله، تقولين؟ يعني هيك اقول، كلها تقول مو بس. بس انا راح اشتكي عند منظمة حقوق الرجل. ماكو لكم منظمة لان انتم مفتريين. ولك مفتري شنو، بس منظمة حقوق المراة اذا ماكو راح اسس لا عين المراة معنفه. حزب الرجل. انتم معنفينه. ها؟ ماكو حزب.